بسم الله وعلى بركة الله. نبدأ. 3 شارع مور هاوس في مدينة من إحدى مدن أستراليا الغربية. كان بيعيش ديفيد جوني بيرني وكاثرين مارغريت، 2 من أسوأ وأقصى الناس اللي عدوا على الأرض. في يوم من الأيام ارتكبوا جرائم لا تغتفر في حق 5 ضحايا. كان كل ذنبهم إن حظهم الوحش وقعهم في طريق ديفيد بيرني وكاثرين مارغريت. طب إيه الجرائم اللي نفذوها وخلت العالم كله يصنفهم التصنيف البشع ده؟ تعالوا نشوف مع بعض إيه الحكاية. اتولد ديفيد سنة 1951، وبالتحديد في يوم 16 فبراير. كان هو الأخ الأكبر بين 5 أطفال. نشأ في ضاحية واتل جروف، ودي ضاحية شبه ريفية في شرق مدينة بيرث الأسترالية. نشأ وسط أسرة سيئة السمعة، اتعرف عنها إدمانها للخمور وفعل الأمور المشينة، وده يفسر لنا سبب جموحه بعد كده في فترة الشباب. في أوائل الستينات قررت عيلة ديفيد إن هي تنقل لمكان تاني، وده هيكون المكان اللي هيتقابل فيه ديفيد بكاثرين وبداية تعرفهم على بعض. في الفترة دي ساب ديفيد المدرسة عشان يشتغل في اسطبل من الاسطبلات المخصصة في سباقات الخيول. لكن برضو كانت الفترة دي بداية الجموح وظهور السادية اللي بيمتلكها ديفيد، وده لأن هو كان بيعمل تصرفات غريبة جدا مع الأحصنة. كان بيأذيهم جسديا، وفي مرة من المرات اتقبض على ديفيد وهو سكران وعاري تماما، واقتحم شقة ست عجوزة وقدر يعتدي عليها، ودي كانت أول جريمة اعتداء اتسجلت في سجله. ديفيد قضى أغلب فترة المراهقة في السن، وده بسبب المشاكل الكتير اللي كان بيفتعلها والجرائم اللي كان بيرتكبها. أما في مرحلة الشباب فكان معروف عنه الإدمان وحبه للجنس، وبرغم كده اتجوز وخلف بنت، لكنه في النهاية انفصل عن مراته وسابها هي والبنت طبعا. وفي أواخر سنة 1986 كان ديفيد بيشتغل في ورشة لبيع قطع الغيار. أما كاثرين بقى، أو زي ما كانت بتعرف يعني بالأول باسم ني هاريسون، اتولدت سنة 1951، لكن أمها واللي كان اسمها دورين اتوفت بعد 10 شهور بس من ولادتها. وبعد وفاة الأم ما قدرش الأب هارولد إن هو يتعامل معاها، وعشان كده بعتها تعيش مع جدتها من الأم. لكن وهي عندها 10 سنين حصل نزاع على حضانة كاثرين، واللي كسبه كان الأب، عشان ترجع مرة تانية وتعيش مع أبوها. ولما كانت كاثرين بقى عندها 12 سنة بدأت معرفتها بديفيد، وفي سن ال 14 كانوا على علاقة ببعض. لكن العلاقة دي كانت محل اعتراض من هارولد والد كاثرين، واللي أصر على إن ديفيد يسيب الحي اللي هم عايشين فيه ده، وده بسبب توريط ديفيد لكاثرين في المشاكل والقبض عليهم كمان أكتر من مرة. لكن الغريب بقى إن اعتراض الأب قوى العلاقة بين الاتنين، وفي مرة من المرات اتسجنت كاثرين وقت طويل قوي، وده خلاها تنفصل عن ديفيد لفترة مؤقتة، وساعدها كمان على كده ضابط الإفراج المشروط، واللي قدر يوفر لها سكن كمدبرة منزل، واعتدلت حياتها لفترة من الزمن. بعدها اتجوزت دونالد ماكلولين، وقتها كان عندها 21 سنة، وخلفت منه 7 ولاد، لكن كبيرهم مات في حادثة في طفولته. وبعد شهر بالظبط من ولادتها للطفل السابع حنت كاثرين للحب القديم، وبدأت علاقة جديدة مع ديفيد اللي قدر يوصل لها عن طريق المستشفى، ويرجع التواصل ما بينهم بقى من تاني. طب ضحايا الاتنين دول وازاي تعرضوا للموت بطريقة بشعة؟ تعال اقول لكم. الضحية الأولى ميري نيلسون، 22 سنة. اتعرفت ميري على ديفيد من خلال زيارتها للمكان اللي بيشتغل فيه عشان تشتري بعض قطع الغيار. ويوم 6 أكتوبر سنة 86 راحت ميري لديفيد البيت عشان تشتري بعض إطارات السيارات، وده بعد ما أقنعها ديفيد إن هو هيقدر يقدم لها عرض أحسن لو اشترت منه خارج المكان اللي بيشتغل فيه. وفعلا راحت ميري البيت، وأول لما دخلت هددها ديفيد بسكينة، وبعدها ربطها وبدأ الاعتداء عليها، واللي استمر أكتر من مرة على فكرة. وكل ده كان تحت مراقبة كاثرين اللي كانت مبسوطة جدا باللي ديفيد بيعمله على حد وصفها. وبعد ما قرروا التخلص بقى منها خد ديفيد ميري لحديقة جلين إيجلز، واعتدى عليها مرة تانية قبل ما يخنقها بحبل من النايلون ويشده ببطء في فرع الشجرة، ويطعنها بعد كده في قلبها. بعد كده دفنها في حفرة صغيرة حفرها بنفسه. ميري كانت بتدرس علم النفس في الجامعة وبتشتغل دوام جزئي في مطعم لبيع الوجبات.
وكانت بتأمل الحصول على وظيفة مستشارة في إدارة رعاية المجتمع. وأبوها وأمها كانوا محاضرين وكانوا في إنجلترا وقت ما تم اختطافها. أما الضحية التانية فهي سوزانا كاندي، عندها 15 سنة. كانت ماشية يوم 20 أكتوبر من نفس السنة، سنة 86. كانت ماشية على طريق ستيرلينج السريع في كليرمونت. يومها ظهر ديفيد ومعاه كاثرين وخطفوها من العربية بتاعتهم. كاثرين كانت حاطة السكينة على رقبة سوزانا، وديفيد ربط إيديها الاتنين، وبعد كده رجعوا على البيت على طول. وهناك أجبرها ديفيد إن هي تبعت رسالة لأهلها تبلغهم فيها إن هي هربت لكوينزلاند مع أصدقائها. وبعدها كممها ديفيد واعتدى عليها بطريقته الوحشية المعتادة. ولما انتهى حاول يخنقها بنفس الطريقة اللي خنق بيها ميري نيلسون، لكن البنت دخلت في حالة هستيرية شديدة جدا. فاضطرت كاثرين إن هي تحط لها حبوب منومة في بقها لحد لما نامت. وأثناء نوم سوزانا حط ديفيد الحبل حوالين رقبتها وطلب من كاثرين تشده عشان تثبت حبها ليه. كاثرين ما ترددتش في خنق سوزانا بعنف، وبعدها دفنها ديفيد في نفس الغابة اللي دفن فيها ميري نيلسون. سوزانا كانت طالبة مجتهدة في مدرستها الثانوية، وكانت بتعيش مع أبوها وأمها وأخين وأخت، ووالدها كان واحد من أفضل جراح العيون في أستراليا. أما الضحية الثالثة بقى فهي نويلين باترسون، 31 سنة. كان ديفيد ومعاه كاثرين ماشيين بالعربية على طريق كانجي السريع ده، لما شافوا نويلين واقفة جنب كده عربيتها، ولما وقفوا وقربوا منها اكتشفوا إن بنزين عربيتها خلص. وهنا عرض عليها ديفيد على نويلين إن هو يوصلها. نويلين كانت بتشتغل مديرة في بار في نادي الجولف، وكانت راجعة من الشغل وفي طريقها للبيت، ولشدة تعبها وافقت على عرض ديفيد. لكن بمجرد ما ركبت العربية وعلى طريقة سوزانا حطت كاثرين السكينة على رقبة نويلين وربطها ديفيد. بعدها رجعوا بيها لشارع مور هاوس، وهناك قام ديفيد بالاعتداء عليها كالعادة. بس المرة دي لاحظت كاثرين تصرف غريب جدا لديفيد، وهو ان هو ما قتلش نويلين بعد ما اعتدى عليها زي ما متعود على طول مع الضحيتين اللي قبلها. بالعكس، ده ديفيد ساب نويلين عايشة لمدة 3 أيام. وهنا بدأت كاثرين تحس بان ديفيد حبها، وعشان كده اتكلمت معاه بصرامة وخيرته ما بينها وبين نويلين. وطبعا ديفيد اختار الحب القديم، وبالحبوب المنومة نامت نويلين وخنقها ديفيد أثناء نومها، وبعدها خدها للغابة ودفنها. كاثرين في اعترافاتها قالت إن هي استمتعت جدا وهي بترمي التراب على جسم نويلين، وإنها بعد ما خلصت تفت على قبرها. عاشت نويلين مع والدتها في ضاحية بيكتون على ضفاف نهر سوان، وكانت ست مشهورة جدا. ووصفها أعضاء النادي بأن هي كانت مهذبة، وكمان كانت مضيفة طيران لمدة 9 سنين، واشتغلت مع آلان بوند كمضيفة على طيارته الخاصة لمدة 2 سنين. أما الضحية الرابعة بقى فهي دينيس براون، 21 سنة. يوم 5 نوفمبر كانت دينيس واقفة على طريق ستيرلينج السريع مستنية أتوبيس عشان ينقلها للبيت، وبنفس الطريقة عرض عليها ديفيد إن هو يوصلها، وطبعا وافقت على عرضه. وأول لما دخلت قامت كاثرين بدورها وحطت السكينة على رقبة دينيس، وديفيد قام هو كمان بدوره وربط إيديها. وفي شارع مور هاوس وتحديدا في منزل بيرن تم الاعتداء على دينيس وربطها في السرير، وتاني يوم الظهر خدها للغابة عشان يقتلوها هناك. وعن طريق ونيو الممتد بطول الغابة دي كلها تحديدا عند مزرعة الصنوبر قعدوا ال3 في العربية. وفي الوقت ده قام ديفيد بالاعتداء على دينيس مرة تانية، بس المرة دي طعنها في رقبتها أثناء ما كان بيعتدي عليها. ولما افتكروا إن هي ماتت نزل بيها من العربية عشان يدفنها، وبعد ما نزلها للقبر اكتشف إن دينيس لسه عايشة. دي قامت وقعدت في مكانها. ساعتها مسك ديفيد الفاس وضربها على راسها لحد لما فصل الراس عن الجسم. بعدها كمل دفنها تاني عادي وروح هو وكاثرين. كانت دينيس بنت مرحة جدا، اشتغلت كمشغلة كمبيوتر بدوام جزئي في بيرث، وقضت كتير قوي من الأوقات فراغها في الرقصات والنوادي الليلية، وكانت عايشة في شقة مع صديقها. أما الضحية الخامسة فهي كيت ماير، 17 سنة. في يوم 10 نوفمبر سنة 1986 اتفاجئ أحد أصحاب محلات البقالة بكيت داخل عليه المحل وهي شبه عريانة منهارة جدا في العياط، وبتطلب منه إن هو يتصل بالشرطة. وفعلا صاحب المحل اتصل بالشرطة على طول، إلا أول لما جت خدت كيت ورجعت بيها على الاسم على طول.
وهناك بدأت تحكي اللي حصل معاها. قالت إنها كانت واقفة على الطريق مستنية مواصلات، وفي الوقت ده قابلت راجل غريب جدا ومعاه ست في نفس السن تقريبا، وقالت إن هم عرضوا عليها يوصلوها فوافقت. لكن بمجرد دخولها للعربية اتفاجئت بالست بتحط السكينة على رقبتها والراجل بيجدفها. بعدها راحوا بيها البيت تبعهم، وهناك ربطوها في السرير، واعتدى عليها الراجل الغريب ده مرات كتير جدا قدام الست اللي كانت معاه. وقالت كمان إنه تاني يوم الصبح خرج الراجل من بيته وسابها مع الست دي، وفي الوقت ده فكت الست الحبل وطلبت منها تحديدا تحت التهديد إنها تتصل بأهلها وتبلغهم إن هي باتت امبارح عند واحدة من صحباتها. وبعد ما نفذت كيت الكلام ده خدتها كاثرين ورجعت بيها لأوضة النوم عشان تربطها في السرير. لكن ومع دخولهم للأوضة فجأة رن جرس الباب. بصت كاثرين لكيت بارتباك قبل ما تسيبها في الأوضة وتروح عشان تفتح الباب، وفي اللحظة دي استغلت إن كاثرين سابتها من غير ما تربطها وخرجت من الشباك. في النهاية تم القبض على كاثرين واللي اعترفت إن هي تعرف كيت، لكن رفضت الكلام قبل القبض على ديفيد اللي أول لما اتقبض عليه قال إن هو ما خطفهاش، بالعكس هي اللي راحت معاهم البيت بمزاجها، وإن الاعتداء ده اللي قالت عليه كذب. هي كانت موافقة على كل اللي حصل. طبعا الشرطة ما صدقتش كلامهم، وفي التحقيق ظهر اضطراب الأقوال وبدأوا الاتنين ينهاروا. ولما طلبت الشرطة تعرف الأماكن اللي دفنوا فيها الضحايا رفضوا الاتنين إن هم يقولوا، لحد لما في النهاية بلغ المحقق ديفيد إن كده كده هيحفروا في الغابة كلها لحد لما يلاقوا الضحايا. فاعترف ساعتها ديفيد، قال لهم إن هم 4 وحدد أماكنهم بالظبط. ويقال إن ديفيد وكاثرين اعترفوا على أماكن القبور دي وهم فخورين باللي عملوه. وفي المحكمة أقر ديفيد بقتله لل4 ضحايا وخطفهم واعتداءه على الضحية ال5 كمان. ولما اتسأل عن سبب اعترافه ده بص لعائلات الضحايا وقال نصا كده: هذا أقل ما يمكنني فعله لهم. بعد كده اتحكم على ديفيد 4 أحكام متتالية بالسجن المؤبد، وكمان كاثرين بعد ما تم توقيع الكشف الطبي عليها والتأكد من سلامة قواها العقلية تم الحكم عليها ب4 أحكام متتالية بالسجن المؤبد. أما بعد الحكم ففي البداية اتحجز ديفيد في سجن فرمانتل، وده سجن شديد الحراسة، لكن بعد فترة اتنقل للحبس الانفرادي خوفا عليه من الاعتداءات من باقي المساجين اللي عرفوا قصته، وفضل هناك لحد سنة 1990. بعدها اتنقل لسجن كاسوارينا. أما كاثرين بقى ففضلت مسجونة في سجن بانديوب للنساء وهي مديرة المكتبة فيه. ومع السنين تم رفض طلبها الأول للإفراج المشروط سنة 2007. وقال المدعي العام لاستراليا الغربية وقتها قال إن خروجها من السجن مستحيل طول ما هو في منصبه، وكان مقرر يتم إعادة النظر في القضية سنة 2010. لكن في سنة 2009 قرر المدعي العام الجديد وقتها كريتسان بورتر إلغاء فترة الإفراج المشروط عنها، وده عشان تبقى كاثرين تاني سيدة في استراليا يتكتب في ملفها لن يتم الإفراج عنها للأبد. بنشوف كمية وحاشة غريبة جدا في العالم الغربي، لكن برضه في كمية وحاشة كبيرة جدا في العالم العربي، وللأسف بنشوفها يوم بعد يوم. عايز أسمع رأيك في الحكاية دي، وتقول لي كمان إذا كنت شفت حد بالسادية دي ولا لأ. في النهاية بتكون انتهت حلقة النهاردة وتقرير النهاردة وحكاية النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. السلام عليكم.